السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم بغيت نوجد واحد يعني بطبوط وقلت انا نشاركو معكم. هنايا درت شوية ال force ودرت شوية ديال الفرينة وعادي ندير شوية الخميره. المهم عيني ميزاني وغادي نعجن هادشي. تقدروا ديروا السنيده، انا ما بغيتش ندير السنيده لحقاش مانع السكريات، حتى ال force راه ما خصنيش نديرو، ولكن قلت ماشي مشكل اذا كانت حاجة ما نعاودش ندير حاجة اخرى. المهم غادي نحاول نعجن هاد العجينة مزيان على حساب البطبوط كيف ما كيتعجن البطبوط العادي. هنا عندي الدجاج، الصدر ديال الدجاج قطعته طريفات، عندي فلفله خضراء، فلفله حمراء، شوية البصله، غادي نشحرهم في زويته وشوية الملحة وغادي نرجع معاكم. هنايا غربلت فرينه باش نقرص وغادي نبدا نشكل ونقرصهم بشوية بشوية، وفي نفس الوقت الحشوه راها كطيب. هنايا صافي حطيت الخبيزات ديالي باش يطيبوا من بعد ما سخنت المقله، وهذه هي الحشوه ديالتنا. المهم هنايا جاوني تقريبا moyen، ماشي ميني. غادي ندير هنايا الحشوه، وهنا عندي الصلصه، وعندي هنايا هذا الخس. غادي نشد واحد الموس وغادي نبدا ندير هكا. غادي نبدا نفتحهم كاملين دوك الخبيزات اللي عندي. باقي نسخن ولكن ماشي مشكل، قلت انا نبقى الزرباني. ما غاديش نقطع كلشي، حتى غادي نبدا نعمر. الصلصه ديال البيتزا دروك راه شاركتها معكم، غادي نخلي لكم الفيديو في اخر هذا الفيديو. كتجي اكثر من رائعة.